فإنا كذلك نفجع بقتل الحسين بن علي. ألا لعنة الله على من قتل الحسين. فلما بقي الحسين نهاره ذلك لا يجوز أحد أن يتقدم عليه، حينئذ تقدم أشقى القوم شمر بن الجوشن وصاح الناس ويحكم ماذا تنتظرون؟ أحيطوه به واقتلوه. فلما دنوا منه رضي الله عنه صار الحسين يصول ويدور بسيفه كالسبع. ثم صاح شمر بن الجوشن مرة أخرى اقدموا اقدموا، فتقدموا إلى الحسين بكثرة أحاطت به، فقام شمر بن الجوشن وقيل سنان بن أنس فرمى الحسين برمحه في ترقوته ثم طعنه في صدره فسقط الحسين وأهواه، فاجتمعوا عليه وقتلوه وحزوا رأسه وقطعوا رأسه الطاهر في ساعة. لو تكلمت الأرض لقالت فعل الله قد قتل الحسين، ولو تكلمت السماء لقالت فعل الله قد قتل الحسين، ولو تكلمت الجبال لقالت فعل الله قد قتل الحسين. ولا نقول إلا لله وإنا إليه راجعون. فاضت روح الحسين شهيدا مظلوما. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية: فأما من قتل الحسين أو أعان على قتله أو رضي بذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. ولما خر الحسين شهيدا حثوا رأسه ونهبوا أهل بيته: عليك سلام الله وقفا، فإنني رأيت الكريم الحوت ليس له عمر كما طاهر الأرض، فلتبق بقعة فلا